السلام عليكم ورحمة الله. الجزء الثاني من محاضرة الصرير راح تكون عن management of bruxism، كيف نتعامل معه بالعيادة السنية وشو هي التوصيات حول التعامل مع مرضى الصرير. طبعا مثل ما ذكرت بالجزء الأول ونحن اتفقنا إنه البروكسيزم بالذات هو centrally regulated، هو الكنترول عليه من الجهاز العصبي المركزي. لذلك نحن قلنا إنه هو محدود كثير كطبيب أسنان شو ممكن يعمل للتعامل مع المرضى هدول، وبالذات إنه إحنا ما بنحسن نتدخل على الأمور مثلا السيكولوجية مثلا اللي ممكن تكون متعلقة بالبارافانكشن هاي. لكن في امور كثير يعني ممكن نحن نعملها وممكن المريض يستفيد منها، ممكن نقلل من الكونسيكونسز تبع البارافانكشن نفسه. فانا احاول مثل ما عملنا امبارح شير بعض السلايدز اللي بستخدمها بالمحاضرات، ونحكي اليوم عن مانجمنت اوف براكتيزم. لاحظوا أنا عم ركز على كلمة management، ما عم ركز أبداً ولا ذكرت كلمة treatment of bruxism. من الخطأ استعمال كلمة treatment، although ممكن تشوفها أنت في بعض الارتيكلز، لكن هذا المصطلح غير دقيق بالنسبة للبراكسيزم simply لأنه نحن ما بنقدر نعالج البراكسيزم، cure براكسيزم ما بنقدر نشفيه بشكل كامل أبداً. نحن we try to manage مثل ما قلت لكم التداعيات اللي بتصير على مستوى الأسنان أو على مستوى الماستيكاتوري سيستم، الجهاز المهضمي بشكل عام. من أحد الأمور اللي ممكن نعملها إنه نحن بدنا دائما نذكر المريض ب إنه ما يكز على أسنانه في الفترات اللي هي ما بتحتاج أسنان تكون بتماس مع بعضها. ونحن حكينا بالجزء الأول إنه الأسنان بتكون بتماس مع بعضها مفترض أثناء حركات البلع في آخر مرحلة من المضغ بأول بلع بتكون الأسنان بوضعية الآي سي بي اللي وضعية الانتركاسبال بوزيشن أو الإطباق المركزي. بغير حالات المفترض ما نكون حاطين اي ضغط على الاسنان هي. ففي بعض الاب مثل مثلا براكس اب ممكن المريض ينزله عنده، وممكن كل فتره وفتره هاد يبعث له نوتيفيكيشن يذكره بكيف هو عامل اسنانه مع بعضها، هل هي بتماس مع بعضها، هل هي في عدم كونتاكت مع بعضها، هل هو عم يكز على اسنانه، هل هو عم يحرك اسنانه على بعضها اثناء العمل. فهي مهمة جدا. فبتسأله هل هو ريلاكس أو بريسنج أو في تيث كونتاكت أو في كلينشنج أو في جرايندنج. طبعا بتعرفوا الفرق بين كلينشنج وجرايندنج. كلينشنج هو الكز على الأسنان، جرايندنج هو الحركة السنتريك موفمنتس، حركة اللامركزية اللي هي حركة سايد تو سايد. اغلب الديلي براكسيزم هو بيكون عاده كلينشنج، الجرايندنج بيكون في اللي هو سليب براكسيزم. تتذكروا احنا قلنا عندنا اويك براكسيزم وسليب براكسيزم. ففي الاويك براكسيزم بيكون غالبا كلينشنج، في سليب براكسيزم بيكون بمعظم الحالات بيكون في eccentric movements، في lateral exertions يعني في الحركات الجانبيه. فبتسأل طبعا وبتعطيه نوتيفيكيشن وبتعطيه الاب فيدباك على انه كيف لازم تكون اسنانه مع بعضها، ما لازم يكون واحد قاعد وعم يشتغل واسنانه بتماس مع بعضها، وهي ممكن تكون مفيده احيانا. فاحد الطرق هي. هلا بنيجي لموضوع الاكتيف مانجمنت. السوفت بايت جارد اللي هي الجم شيلد، اللي هي النايت جارد اللي هي الواقيه الليليه، اللي معظم اطباء الاسنان بيوصفوها للمريض اللي عنده كلينشنج او جرايندنج. بيجيك مريض في العياده بيقول لك انا بشعر بكز على اسناني، وزوجتي بتقول لي ان انت عم تكز على اسنانك او العكس. الزوج بيقول لي انا عم بكز على اسنانه. اول شيء معظم اطباء الاسنان بيعملوه هو اللي هي فاكيوم فوم سبلنت، هي اللي هي سوفت بايت جارد، صفيحه العض هي الطريه. هلا هي ما لها مشكله، واحيانا مفيده مو دائما، واحيانا للاسف تعمل مفعول عكسي. ليش؟ لانه في بعض المرضى بيحبوا يكزوا عليها اثناء الليل، اثناء النوم عفوا. يعني وجود شيء مرن بين الاسنان احيانا بيشجع على انه المريض يكز اكثر على اسنانه، فهن ما بيشتكوا منه، لكن هو يكون اللي عم يعمله عم تزيد الهابت، هي عم تزيد هالبيهيفير هذا اللي هو uncontrolled، وما عم تعمل، ما بتفيدنا يعني لونج تيرم على انه نكسر هالهابت هي. ففي 10% من المرضى اللي هن
مرضى البراكسيزم هدول بنسميهم نحن dedicated براكسس، يعني هدول اللي بيحبوا يكزوا اسنانهم، بيحبوا يفرغوا الشحنه هي باسنانهم بالليل، بيمضغوا هالسوفت بايت جارد هي. لذلك مثل ما قلت لكم تعمل فوق العكسي. لذلك منصوح فيه دائما اوكي ممكن تبدا بهي، لكن اطلب من المريض انه يجي لعندك بعد يومين ثلاثه وامسك السوفت بايت جارد وتطلع عليها بالضوء وشوف اذا في اي اثار السكراتشنج عليها او اي بيرفوريشن، اي انسقاط فيها. اذا في هيك اثار ارميها وقول للمريض ما عاد بدنا نستخدم هي، راح نعمل شيء ثاني. الشيء الثاني هو انه نعمل له هارد سبلنت، يعني صفيحه قاسيه. هذا الموضوع طبعا هو لوحده لكتشر، انا رح احاول اعطيكم لكتشر منفصله عن الهارد سبلنت. ليش؟ لانه الهارد سبلنت هي احنا نعملها مو هي بايترايزنج ابلاينس، مو هي صفيحه رفع عضه اللي بنعملها مثلا بيعملوها بعض الدنتست ليعملوا يرفعوا عضه المريض. هي عباره عن جبيره تسمى stabilization splint. stabilization splint لها خصوصية مختلفة عن صفيحة رفع العضة هي العادية. ليش؟ لأنه هي سبلنت أولا، شوفوا الصورة هون إذا بتشوفوها، لها شكل معين، نقاط التماس عليها لها شكل معين. هي سبلنت مع أول شيء معمولة بالسنتريك ريليشن، معمولة بالعلاقة المركزية وليس بالإطباق المركزي. السبب؟ لأنه نحن قلت لكم بالجزء الأول أنه العلاقة المركزية هي العلاقة اللي بتكون فيها المسلز اوف mastication في the most relaxed and least strained position، يعني في أكثر وضعية تكون فيها العضلات مسترخية والأقل توترا. إذا هي وضعية خاصة نحن ما نحسن نعملها بأي سبلنت ثانية. إذا بتشوفوا شلون الكلوز الكونتاكتس هون متساوية بالطرفين، لأنه الأسنان كلها عم تمس الجبيرة هي بالعلاقة المركزية بوقت واحد. إذا بتطلعوا على شكل الجبيرة هون في إلها على مكان الكيناين في 2 كيناين جايدنس، في عندنا قيادة ناب على أو قيادة نابية على الجبيرة. إذا الجبيرة هي عم تحقق للمريض شيء بنسميه ideal occlusion، هو مفقود عند أكثر من 90% منا، عم نعطيها بهالجبيرة هي. أنا ما رح المحاضرة هي مو حول الجبيرة هي، لكن بوعدكم رح أعمل لكم محاضرة خاصة عنها. بس اللي عم حاول اقوله هون، اذا المريض اجى لعندك باثار انتقاب للسوفت بايت جارد او اي اثار للحك عليها، ارميها وحول على الصفيحه القاسيه اللي هي حكما stabilization splint، راح نحكي عنها بالتفصيل مثل ما قلت لكم بعدين. بس اعطيكم فكره عن هي الجبيره. هي الجبيره الثانيه بنسميها localized occlusal interference splint، معروفه باسم لويس. لما كنا بمانشستر كان في عنا عياده لتي ام دي بيشنتس بس، بيجوا له بس المرضى اللي مصابين بالتمبرمنتال ديسوردرز ومرضى الصرير. طبعا اذا اعتبرنا الصرير كمرض، طبعا انا بتحفظ شوي على موضوع انه الصرير ما له ديسوردر، لكن كان يجي لعنا الناس اللي عم تعاني من الصرير لحتى نعمل مانجمنت لهم. كنا نستخدم هي الجبيره. الجبيره هي عباره عن مثل اذا ممكن شايفينها هون، مثل صفيحه صغيره تقويميه لها بول اندد كلاسبس، يعني عباره عن ضمات الى المنطقه الكرويه. هي الغايه منها تفصل الاسنان عن بعض. يعني شوفوا منطقه الناب فاصل الاسنان، بحطها البيشنت، ما في مجال انه تدق الاسنان مع بعضها، بتفصل الاسنان، بتعمل ريدكشن عفوا للبريشر اللي ابلايد على الاسنان. هلا هي كانت ناجحه، لكن في لها عيب واحد. العيب الاساسي هي انه كان عن بعض المرضى اللي هن بيعملوا براكسيزم بالحركات الجانبيه، كانت تعمل سحل في منطقه نحن عملنا هيك اوبزرفيشن، صرنا نشوف الاسنان اللي جايه عليها هي الضمه الكرويه عليها بعض السحل، فصرنا نتحفظ شوي بموضوع وصفه للمرضى. الحقيقه هي مفيده اذا تاكدت انه المريض بيعمل بس كلينشنج بس ما بيعمل جرايندنج. يعني حتى اثناء اللي هو سليب براكسيزم في نوعين من الناس، صعب احيانا يعني تعرف شو كيف المريض بيحرك فكه بالصرير. في ناس بس تعمل كلينشنج يعني بحركه عموديه فقط، في ناس تعمل جرايندنج اللي هي حركات جانبيه. المشكله مع الناس اللي عندهم جرايندنج هي ممكن تسبب سحل بالاسنان نتيجه تطبيق قوه على السن
والضمه هي. لذلك صراحه وقفنا وصفه مع انه كانت فعاله في بعض المرضى، بس للسبب انه نحن ما بنقدر نعرف هذا المريض بالضبط شو عم يعمل، وقفنا وصفه. ولكن ممكن تلاقيها في الليترشر واحيانا مفيده. انا برايي لو انت كطبيب اسنان عندك كلينشنج بس وانت بتعرف انه انت بس تعمل كلينشنج، هي ممكن تكون مفيده لك. هلا خليني لخص لكم بعد كل المقترحات اللي موجوده في الليترشر من زمان والبروتوكولات الموجوده، شو هي طرق المانجمنت تبع براكسيزم. افضل يعني بروتوكول انا لقيته وهو ومتبع كمان هون في بريطانيا وبالعديد من الدول، اللي هو بنسميه تريبل بي ابروتش. هذا ذكرت لكم فرانكو لوبيزو في المحاضره الاولى. الارتيكل هي تحدثت عن هذا البروتوكول في 2008. البروتوكول بيقول انه المانجمنت تبع البراكسيزم تتلخص ب 3 اسس، ممكن تكون كلها مجتمعه مع بعضها وممكن يكون واحد منها او اثنين. هي تريبل بي، يعني بي ثلاثيه، اللي هي plates, pep talk and pills. البليتس هي اذا بتلاحظوا هون مثل ما مكتوبه بالامريكان، نحن بنكتب stabilization هون باليو كي بالاس، هنا كاتبينها بالامريكان بالزد. stabilization، اذا شايفين stabilization دائما موجوده في البروتوكول. يعني اذا بدنا نعمل بليت بنعمل للمريض stabilization. pep talk، كلمة بيب توك بتعني اللي هي الكونسلنج، يعني انك تتحدث مع المريض. هي behavior approach، يعني انك تحكي معه، تطمنه، تسأله على اللايف ستايل تبعه، تقول له على موضوع الريلاكسيشن، تقول له على موضوع انك ما تتوتر. هي بيب توك. بيلز هي اخر شيء ممكن نلجأ له في حالات اللي هي بتصير عندنا ماسل سبازمز نتيجة الصرير الشديد، يعني تشنج عضلي، نستخدم مرخيات عضلية بس مو دائما. هي اخر ريزورت عم لكم بالحالات اللي بيكون فيها تشنج عضلي. من الادويه المنصوحه لاستخدامها هون في اليو كي بنستخدمها هو بنزودايزابينز، اللي هي مثل التيمازيبام. هي الادويه هي صراحه مو مرخيه عضليه، هي الادويه لايسنسد، يعني لازم الطبيب الاسنان اول شيء يوصفها بالتعاون مع الطبيب العام، لانه ممكن تعمل اعتياد وهيك. طبعا البنزودايزابينز هاي التيمازيبام منهم هو بالاصل انكسيوليتيك، يعني هو مضاد قلق، لكن من احد التاثيرات الجانبيه المفيده له انه بيعمل مصر ريلاكسيشن كثير فعال. ليش هذا بنستخدمه بالذات؟ لانه هو ممكن نستخدمه على شكل ليكويد، وممكن نعمل له معايره للدوز تبعه بحيث نقلل الدوز تبعه. الطبيب يعطيه بروتوكول للمريض ممكن يتبعه. مثل ما قلت لكم هذا الدواء لازم يكون باستشاره الطبيب العام، لانه مو مرخص للطبيب الاسنان يوصفه بشكل اعتيادي، بس مفيد. هذا بحالات تكون الاكيوت ماسل سبازم بيساعد المريض ايضا على النوم، واذا كان قلق وهي فله يعني مثل ما بيقولوا kill more than one bird by one stone، يعني نضرب كذا عصفور بحجر. اوكي، هي 3 اسس للمعالجه. هلا دائما بيقول لك انه لازم تكون المعالجه مفصله للمريض هذا. يعني في ناس عندهم البراكسيزم فعلا بسبب التوتر. اذا عرفت انه المريض فعلا متوتر وعنده ستريس، وهذا من علاقتك الجيده مع المريض ممكن تعرف هالشيء، فانت بتعرف تفصل تريتمنت بلان باتجاه اول شيء ريديوسينج ستريس. اذا المريض مثلا معه المشكله مش متوتر بس هو عنده مثلا مشكله وراثيه او هيك، فهذا بدنا نضطر نعالجه بالجبيره او شيء ثاني. يعني لازم تعرف مريضك، اذا لازم تكون التريتمنت تailored مفصله للمريض هذا بالذات. هلا اذا بدنا نحكي على موضوع كيف نعالج تداعيات الصرير، مثلا مريض عنده الاسنان مسحوله، في عن فراكتشر ريستوريشنز، انكسار بالحشوات، وهي افضل شيء لتمانج بيشنتس من ناحيه ريستوراتيف دنتستري اللي هو المريض البراكسيست، انك تغطي السطوح بالميتال. نحن هون في بريطانيا بنستخدم الجولد كثير لسه. الجولد موجود كفول جولد كراون وكمثلا انليز واونليز، افضل ماتيريال على الاطلاق. المرضى هون الكالتشر يعني طبيعه تفكيرهم وهيك ما عندهم مشكله في انه يحط مثلا جولد على الاسنان الخلفيه. وهي الريستوريشنز هي شايفينها بتضل، باكد لك معظمها بتضل اكثر من 20 سنه واكثر. الفكره انه حاليا نحن عندنا مواد، نرجع لهي الصوره برجع لكم شوي ثاني للكراون. مواد adhesive systems مثل بانيفيا مثلا ممكن نستخدم فيها ميتال برايمر. بسبب وجود adhesive systems الحديثه
ردوا تشجعوا اكثر على استعمال الجولد حاليا، لانه ممكن نستخدم preparation كثير خفيف بالماده اللاصقه بتكفي لتحصل على long term success rate مع هي restorations. طبعا اذا بتحسن تعمل بي اف ام لهيك مريض وتعمل السطوح ميتال، افضل ما تعمل فول بورسلين. مثل هدول مثلا شيمز كلياتهم عباره عن كلوز شيمز، يعني مثل فينيرات ذهب، خلينا نقول مغطيه سطوح الاطباقيه الكلوز سيرفيس للتيث. طبعا حاليا في ماده اسمها براكسيزين، هو نوع من الخبث القوي جدا اللي هو كان تحوله مثل اللي طبعا في اليو اس اي، وموجود من كذا سنه وعم يستخدموه وعم يعطي كثير نتائج واعده. في تخوف بسيط على الصحه والاسنان المقابله بالناس بعد الريسيرش انه تاكدوا انه سيف للاسنان المقابله، انه هو مونوليثيك وقوي جدا. بس صراحه اذا اثبت انه هو سيف للريسيرش سيحل محل الميتال بشكل نهائي. فاحنا بانتظار طبعا تطبيقه بعد بي انفورمد باي ريسيرش ان شاء الله. وطبعا مثل ما شايفين هون مثلا مثل الحاله هاي تو سيرفيس لوس، شوفوا كثير شالو هون البريباريشن، ما بدك تعمل شيء غير انك تعمل شامفر بسيط جدا على كلوز السيرفيس. بالوجود الادهيسيف ماتيريالز الموجوده حاليا مثل البانيفيا مثل ما قلت لكم، ريستوريشنز هي تكون روعه، بتكون عباره عن يعني فانتاستيك اوبشن ان ذيس كيس صراحه. هلا راح احكي لكم، خلي هذا بس الفيديو قصير، والمره الجايه راح احكي لكم على البوتوكس، هل هو مفيد، هل هو اصبح بروتوكول هون، وراح احكي شوي كمان على البراكسيزم عند الاطفال. بحاول اخلي الفيديوهات قصيره عشان ما تكون طويله ممله بالنسبه لكم. واذا في اي سؤال لو سمحتوا حطوا لي بحقل التعليقات، وان شاء الله على استعداد انه جاوبكم عليه باذن الله. يعني اما في حق التعليقات مباشره او في الفيديوز القادمه باذن الله تعالى.